السلام عليكم اصدقائي الطيبين، شلونكم؟ شلون الصحة؟ هذا حساب انستغرام اللي يحب يضيفني. اليوم حبيت اناقش وياكم لاني ثلاث كيكات اربعة. مثل ما تشوفون، جيب مروار هاي بنفسجي، اختاريت هذا اللون. نساوي الوجه هيك، كمل عندنا الوجه. راح نبلش نضيف الاطار اللي جوا. طبعا قياس القالب هذا 8. سعر القالب هذا إذا محشي ب8000 دينار، وإذا بس تغليف ب6000 يصرف عادي. لازم نسوي الإطار اللي فوق على مود الكيكة تبين عالية شوية مثل ما تشوفون. هيجي طلعت عندنا كيكة مرتبة وحلوة. نجيب اللون الثاني البرتقالي، نصفي الوجه مثل ما تشوفون. تزيين كلش بسيط وسهل ومرغوب، شكله حلو ومرتب. نضيف الإطار اللي فوق. إن شاء الله كل شيء واضح قدامكم. اللي عنده سؤال أو استفسار يضيفني على الانستغرام أو يكتب بالتعليقات وتدللون. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة، أكون ممنون منكم. راح نضيف المرار الأحمر اللي فوق مثل ما علمتكم في الفيديو اللي قبله، ونجيب وردة صغيرة بالعود مالتها، نخلي العود بالنص، نسوي على شكل قلب صغير. يلا اشوفكم فيديو ثاني، لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة. 500.